وسهلين بحبايبي الغاليين، اهلين بكم. فيديو اليوم مرقة بروكلو. نبدو على بركة الله. هذه النتيجة كيفاه يعني وريتها لكم في المقدمة. خذيت راس بروكلو قدر كيلو هكاكا باش نحيلو وكل الحشيش الزايد ونفصصهم كل حاجة وحدها، وباش نحطو حطيتو في الماء سمطو هكا سمطو. حطيت فيه بصل، حطيت فيه شطر راس بصل، وحطيت فيه الثوم، وحطيت زعتر وكليل. حسيلو فوحته خاطر فيه ريحة مشي باهية، نكهته هكاكا، وحطيت فيه الكمون كيف سمطو حطيت فيه الكمون باش تتنحى منه وك الريحة هذيك وما ينفخش. حطيت كعبتين عظم حضرتهم، وحطيت فيه كركم زاده وملح، ملحته. لهنا حطيت شوية كمون. الحاجة اللي فيها الغازات ديما نحط فيها الكمون باش ما تقلقش من بعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلين وسهلين بالقدم مشاركي القدم وجدد والمتابعين أعزائي الأوفياء. الله يجازيكم كل خير، ربي يوفقكم ويوفق أعمالكم. إن شاء الله تستقبلوا رمضان بصحة جيدة، لا فاقدين ولا مفقودين، وإن شاء الله ربي ييسر أمركم ويزهي أيامكم. إن شاء الله مبروك رمضان مبروك سعيد على الأمة الإسلامية أجمعين يا ربي. لهنا حطيت، ما حطيتش فرينة، لهنا عملت الخبز المرحي فوحته زاده، حطيت فيه ملح وفلفل اكحل هكا هاكا، نحط في العظم وبعد نحط في الخبز المرحي، وسخنت الزيت مليح ونقلي. هذوما عملت شوية مقلين وكل مفتر الشكل اللي فضل عملته في المرق. هذه راهي ماكلة زمنية كيما يعملوها الناس الكبار الزمنيين، توا جيل توا ما يطيبوهاش هذه المرقة بتاع البروكلو إلا قلة قليلة، ديما يحبوه مقلي ولا يعملوه ولا يعملوه مبطن بطاطا وبروكلو ويقلوه كفتة، فبل يعملوا على شكل طاجين، كل واحد كيفاش يعمل. عملته بطريقة زمنية كيما مستانسة أمي وأماتكم يعملوه. لهنا حطيت الدجاج، حطيت البصل الأخضر، وحطيت شوية زيت زيتونة نقلي. هنا حطيت حمص منفخ، حطيت حمص منفخ نقليهم هذوك الكل في الزيت ونسخن في الماء باش نمرق بيه باش الحمص ما يحجرش. والله باش نحكي في موضوع برشا يعملولي في نقرات كأنها شماتة. لهنا هريسة عربي وهريسة حكوك وشوية تابل وكروية وطماطم، غرفتين طماطم باش نحلهم معكم. حطيت الماء سخون باش نحلهم فيه. يعملوا لي في نقرات. نقرات شنية هي؟ واحد يتفرج هكا من الاول شوية ما يعملش زوج ثواني وبعد يمشي لا هكاكا يتعدالي. وصلت لل11 نقرة، حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يعمل هكاكا، ما يحبش يتفرج وبعد يكتب لي commentaire comme quoi هكا تفرج في الفيديو. ما حاجتيش بها انا هذيك، ما يحبش يشاهد لي ما يشاهدش. انا والله راني نحلف وصباح نتفرج بصدق، نشاهد كل واحد شاهد له فيديو بصدق. حرام عليكم. والله حرام. توا انا عملته هذايا، قناتي ما زالت ما مشاتش المراجعة، ونعرفها انا تتقبل ولا ما تتقبلش. برشا حركات يعملوا فيها المشاهدين ما تساعدش، وقنوات حتى كان جو حسابات معناها قنوات يعرفوا اللي هذيك راهي تسمى نقرات، واليوتيوب معناها هذيك يحسبها ماهيش باهية. حسيلو مش مشكل، وكل انسان ومخه، كل انسان وضميره. مش باش نبقى نعاود فيها ونكرر كل فيديو. ان شاء الله ربي يصلح الحال، وان شاء الله يهدينا ربي على بعضنا، وكل انسان يعمل كانوا على حسن نية. هاني كلمتكم وفهمتكم، واللي مشوا على حسن نية منه لله. لهنا هكا المرقة هذيك متاع البروكل وزدتها كعبتين بطاطا، وهذيك النتيجة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. الى اللقاء.